السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم البنات غادي نفصل معكم واحد قميجه قميجه ديال البنات. الموديل ديالها عاديه بصديفات القدام، وعندها كول طالع، كول اوفيسي، وعندها لي بواني فيهم الصديفات. وكنتمنى الفيديو يعجبكم، واللي عجبته القناه ديال عالم ام نور الهدى، يعني القناه ديالي، اللي مشترك معايا في القناه يشترك معايا ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد. وشكرا لكم الاصدقاء ديالي القدام والاصدقاء ديالي الجداد واللي غيدخلوا معايا الجديد ان شاء الله. ومرحبا بكم وهانتم معايا ان شاء الله، تبعوا معايا من الاول حتى الاخر. كنتمنى يعجبكم الفيديو وان شاء الله نبداو. عندنا البنات هاد الطويب غنديروا فيه كما قلت لكم قميجه عصريه ديال غتكون شويه طويله على حساب البنات اللي كيديروا الفولار، كيبغيو القوامج يكونوا طوال شويه. عندها متر في الطول تقريبا اللي عندها. غنبدا معكم من الاول كما كنقول لكم دائما، عندها متر في الطول. كنوفيوها البنات شويه على حساب المقاس وعلى حساب الفصاله، نتوما عارفين. غنديروا دابا متر على حسب ما هي، حتى ما يترجل غندير انا متر 10. دائما انا كنوفي 10 سنتيم كما قلت لكم. الا كان شي حاجه ماشي هي ديك ولا شي حاجه راه كنتفاداوها، ولكن غنشوف واش شاطوا ليا بعدا الكمام هنايا ولا لا. الا ما شاطوش ليا داكشي اللي بغيت في الكمام، راه البنات كنضطر باش نقص في الطول، لان هي طويله بزاف. متر راكم عارفين راه طويل العبر ديال المترو. دابا غيكون شاط ليا غير 40 سنتيم، ما نقدرش ندير ليها دابا مترو. اذا غادي نرجع للطول نقص منه 10 سنتيم اللي زدت. بحال غنديرو فيها دابا غير 90 سنتيم، غندير مترو ونشوف دابا شحال شاط ليا ديال الثوب. دابا البنات غيشيط ليا نورمالمون خص يشيط ليا 60 سنتيم باش الا درت البواني يجيني هو هذا. البواني هي ديك الباندا اللي كتكون هنايا كيكونوا فيها الصديفات، كتكون عند القوانج. دابا البنات عندي جاني ناقص شويه، غادي نقص مازال من الطول واحد شويه. السيده جابت لي الثوب قليل واحد شويه، ما طويلش. دابا غادي ندير غير قل من داك الطول اللي بغيت. هكا كنديرو حتى تنجيبو الحاجه. الا كانت قميجه طويله والا كانت قصيره راه كيكون الثوب كافينا، لان الثوب صغير شويه. غنديرو هنايا غير 95 سنتيم هي هذه. وغنشوفوا دابا الطول ديالنا شحال عطانا. هذا اللي بقى لينا واش عطانا لكم ولا لا. خص يعطينا نورمالمون، خص يعطينا 54 55 باش نزيدو لي بواني باش يوصل 60. دابا هذا هو عطانا 57 سنتيم. غنحيدو دابا هاد الطرف البنات، هو هذا غنحيدوه كما كتشوفوا. غنديرو منه الكمام وناخدو منه داك الكول ديالها سميتو، ناخدو منه هاد الطرف. دابا غيعطينا كلشي، هو غير الطول اللي ناقصنا شويه وصافي. هذا دابا فاش غنديرو الكمام وغنديرو منه الكول، وبحال الدبلور داكشي غنحاولوا ناخذوه من نحيد هذا على جنب. الكمام وهذا عفوا الدبلور نقدروا نديروه منه. انتما كتشوفوا غنحيدو هو الاول كما كنقول لكم دائما. هذه الحاشيه كيخصكم تحيدوها ما تبقاش، وخصنا نحاولوا نراعيو هاد لي كاغو اللي فيه باش ما يجيوناش عوجين، لان الا جاو عوجين في القدام تتجي اللبسه خايبه. خصنا نحاولوا نمشيو مع الخط ديال الزواقه حتى نحيدو هاد الحاشيه كما كنقول لكم بحال هكا، لا من هاد الجهه ولا من هاد الجهه، بجوج البنات. حتى من هاد الطرف التحتاني دابا غنحيدو ليه هاد الحاشيه ونحاولوا نمشيو على خط واحد كما قلت لكم. بحال هكذا. دابا غادي نفصلوا الكسده يعني القميجه ديالنا غنفصلوها وعاد ندوزو لكم كما قلت لكم. غادي دابا غادي ناخذوا العبار ديال القميجه ديالنا. راه كنديروا بحال هكذا باش يجينا الطبطين سميتو. نسرحوا مزيان هكا باش نشوفوا الطبطين نديروه منه البنات. مناش كنديروا داك الطبطين كما كتشوفوا بحال هكذا. كنبازيو على عبار ديال لاطاي. اكبر عبار اللي عندنا في المقاس ديال القميجه ديالنا هو ديال لاطاي، هو اللي خصنا نراعيوه من الاول
يعني هو علاش تناخذ العبار هو الاول نشوفوا الجنه هو هذاك. كان العبار ديال لاطاي ديال القميجه ديالنا هي 28. غنشوفوا 28 فينا هي 28 هي هذه باقي عندنا الثوب البنات العرض ديال الثوب لان القميجه مولاتها ما عمرش. 28 هي هذه كنديروا 28 هي هذه. كنحاولوا نديروا 60 هنايا يعني اش كنديروا كنحجزوا هذا بحال هكا وكنشوفوا 60 فين كاينه عندنا كتجي ايفازي بواحد شويه. دابا درت البنات 62 من بعد راه خصني نفازي هنايا بنقص نفازي هو انا غادي وكنقص غنفازي باش يكون هنايا 28. انا دابا باش يجيني تحت عريض واحد شويه داكشي علاش الطول ديالها كما قلت لكم قبيله هو هذا فيه 95 سنتيم. عفوا اسمحوا لي. كنمشيو اول حاجه ما كنديروها هو العبار ديال الكتاف عندها 40 سنتيم البنات في الكتاف. هو هذا الكتاف كنقسموهم على جوج كما كنقول لكم دائما وكنهبطوا ب 15 سنتيم بحال هكا. هي هذه كناخذوا العبار ديال تحت الكتاف خص يكون بحال الكتاف بحال هنا باش القميجه ما تجيناش خارجه من سميتو. وكنهبطوا ب 25 حتى ل 24. غنهبط انا ب 24 سنتيم لان هاد البنت ضعيفه شويه. وغناخذ العبار ديال الصدر. العبار ديال الصدر هو اللي عندنا فيه 23 سنتيم تقريبا اللي عندنا هو هذا. كنتمنى يبان لكم هاد الطباشير نحاول ندير عليه مزيان. كنهبط ب 60 سنتيم البنات باش نلقى لي هونش. هو هنا لي هونش عندنا فيه نشوف العبار عندنا فيه 28 سنتيم كما قلت لكم من الاول هو هذا 28 سنتيم. الحزام كنهبط ب 40 سنتيم الا بغيت نلقى الحزام على حساب البنيه ضعيفه ما عندهاش ما طويلش عندها الحزام بزاف. الحزام غتكون عندنا فيه 24 سنتيم في الربع. تنهضر لكم انا دابا على المقاس ديال الربع عندنا فيه 24 سنتيم. ما كاينش الفرق ما بين الحزام والصدر بزاف كما كتشوفوا الا لي هونش خارجين شويه. راه نتوما كتشوفوا بحال هكذا كنديروا لي هونش بحال هكذا. الا شي واحد الا بغى باش يجي مقد راه كيدير بحال هادي كيدير بها هكذا كيجي هو هذاك كيطراسي بهذا. هذا كيجيب وعرفتي يطراسي لينا مقد وصافي ماشي تركيز فاش كيجينا مهم. كنخرجوا البنات من الصدر كنمشيو لتحت الصدر هنايا لتحت الكتاف عفوا تحت الكتاف ديك 15 سنتيم اللي عبرنا كنجيو بطريقه دائريه من تحت الباط. من تحت الباط كنجيو تحت الصدر تحت الكتاف عفوا. اليوم غير كنغلط في الهضره معكم سمحوا لي. عاد كنخرجوا للكتاف هنايا هو هذا الكتاف هنا تحت الكتاف هنا الصدر هنا الحزام هنا وهنا هو لي هونش. لي هونش هما الارداف كما كنقولوا. هذه كنطراسيو لتحت كنخرجوا ايفازي هو هذا البنات. ايفازي هو هذا تيكون هنا عريض وكنخرجوا لتحت هكذا خاويين. نحط هذه هنا راه كما كنقول لكم دائما هنا 8 سنتيم دوره العنق. هنا 8 سنتيم اللي كنديروا هي هذه كنهبطوا بجوج سنتيم كما كتشوفوا وكنقطعوا بطريقه دائريه. الا وصلنا هنايا بطريقه دائريه. الكتاف كنهبطوا من الكتاف باش كنلوحوا الكتاف داك 3 سنتيم هي هذه. ثلاثة سنتيم كنطراسيو من 3 سنتيم حتى لحد 8 سنتيم اللي هي هذه. نتوما شوفوا معايا. وهذا غادي تقولوا لي علاش هذا خليتيه هنايا. هذا هو اللي كيكون الدوبلور هو هذا كنطويوه بحال هكا حتى كنخليوه منه هذا التبطين منه. هذا تنديروا الدوبلور ديال الكول ديالنا منه. كنخرجوه بديك سنتيم ونص حتى 2 سنتيم. انا خرجته غير سنتيم ونص تقريبا. ملي كنقطع 8 سنتيم راه كنقطعوا مع هذا عندهم كتشوفوا هذا باش غنسبق. كان 8 سنتيم هنا كنهبط 2 سنتيم وكنقطع بطريقه دائريه بحال هكذا.
وهذا علاش خرجناه. هذا سنتيمونس هنا فين غنديروا الصديفات ديال القميجه ديالنا، او ديال القميص العصري ديالنا كما كنقولوا بالعربيه الفصحى. كنجيو البنات لهاد الكتاف كنخليو سنتيم كما كنقول لكم دائما، وكنقوروا التقويره ديالنا. كنجي لهنا قبل ما تنساوش وما ننسى حتى انا، نحيدو ديك 3 سنتيم كنخرجوا حدا 8 ديال السنتيم، هي هادي. هنا دابا غادي نخلي سنتيم ونص ديال الخياطه، حتى نخلي سنتيم ونص لان السنتيم كيدي السورجي وسنتيم كتدي الخياطه. انا غاديه بلا ما نطراسيت غير المقاس، وانا غاديه دابا مخليه القياس ديال الخياطه حتى لتحت. دابا البنات ملي كنفصلوا هنايا كما كتشوفوا راه كيبان لكم هنايا طويل على هنا، ما عرفتش كيبان. المهم كيبان ولا ما كيبان، دابا غيبان لكم الا درت ليه بحال هكا غتشوفوا هنا كيجي طويل على القدام. باش نقول لكم نقصوا 3 ولا 4 ما كيجيش جوست كما كنبغيو، يعني ما تتعرفوش قطعتو. دابا راه غنقطعوا غير 1 سنتيم تقريبا على ما بان ليا، لان ما عريضاش القميجه ديالنا من تحت. ها نتوما شي حاجه طويله وشي حاجه قصيره كما كتشوفوا. اذا كنديروا لها الطريقه كيجي بطريقه فيني مزيان. كنقطعوا على القصير كاع اللي كان في قميصنا، هو اللي علاش كنمشيو بالمقص. كنديروا غير ضريبه باش نقدروا، لان هذا شويه جاي الثوب غليظ واحد شويه، والا قطعنا بزاف راه غادي تجينا قميصنا طويله. اذا غنقطعوا غير القياس باش جات طويله بحال هكا. انا باش نمعرض حتى البنات القميجه ديالنا، باش نمعرض راه كيخرج هذا الجنب كيخرج بزاف. هانتوما كتبان لكم دابا، راه غتبان لكم دابا مقاده من هنا كتجي دائريه بحال هكا. هذا هو اللور وهذا هو القدام، هذا اللي خرج منه هذا سنتيم ونص هو القدام. غنجي لهاد التركيز ديالي غادي نقادو واحد شويه، انا ما غاديش نقاد في القص، الا جاني نقص حيت ضرني يدي شويه، داكشي علاش. هذا دابا انا هذا قورته على حساب اللور، هذا اللور على حساب هذا اللور. دابا داك الطرف ديال اللور هذا كنحيدو دابا، وكنهبط ب 15 سنتيم كما هبطت قبيله بحال هكذا. وكندخل هنايا البنات بسنتيم، كندخل بسنتيم، كندخل هنايا بسنتيم. ملي كندخل بسنتيم كنخرج لعند الكتاف، كنخرج في الخوا، يعني ما كنقطع حتى حاجه من الكتاف. وكنطراسي عاوتاني لهنا كنخرج في الخوا على حساب هاد التقويره من هنايا. كنخرج في الخوا بحال هكذا باش كنقص منه داك سنتيم باش ما يخرج لينا لبسنا قميجنا واحد الطريف من الجنب. كنخرج بحال هكا، ولا حطينا هذا على هذا راه غادي يبان لينا وغادي نشوفوه. دابا البنات بقاو لينا الكمام اللي بقاو لينا، وبقى لينا الكول ديالنا. غنهزو على الطرف ديال باش كنديروا الكمام هو هذا. دابا غنحيدو منه الكمام وغادي نحيدو منه الكول ديال سميتو، ودوك ولي بواني ديالنا خص كلشي يخرج لينا الطرف كله كما كتشوف. هانتوما راه كيبان لكم واحد الطرف واحد داز. اذا غادي نحيد هذا وغنبازي على هذا اللي طول باش نربح ديك 2 سنتيم اللي عندي في الطول هنايا. اشنو غندير؟ غناخد 25 سنتيم جوج مرات، يعني غناخد مترو بحال هكذا. هانتوما كتشوفوا غناخد داك مترو اولا 96 سنتيم تقريبا، كنطويها على 4. هذا علاش حيدته البنات كما كتشوفوا راه قصير، هذا زايد عليه واحد شويه في الطول، هو تيتير هذا الثوب واحد شويه. كنحيد دابا هذا الطرف، غنحيدو هذا دابا مناش غندير الكول وغندير منه اللي خاصني. غنحاول نقدم لكم هنايا كما كتشوفوا راه مسجل. قبل ما ندير حتى شي حاجه غنفصل لي بواني هما الاولين اللي عندنا في الدوره ديال لي بواني 22 سنتيم تقريبا اللي عندنا. انا الثوب راه كيتيرا كيتجبد، اذا هذا اللي كيتجبد خص يكون هكا في الطول ديال ديك الباندا. كندير بحال هكذا. هانتوما غتشوفوا الباندا شحال عندي فيها
البواني شحال عندي؟ غيكون عندي فيه 7 سنتيم. غنقطعها دابا، وراه فيه جوج بندات هاد 7 سنتيم دابا كما كتشوفوا. هي هادي، هذا نديرو منه البوان، وهذا غنديرو منه لي بواني ديال الكمام ديالنا. قلت لكم 22 سنتيم، غندير 23 سنتيم بالخياطه او 24 سنتيم، غندير غير 23 التوكي تجبد. 23 سنتيم هي هذه. دابا هذا راه غنقسمو على جوج، غيعطيني جوج بندات هما هادو، وحده ديال هاد الكم وحده ديال هاد الكم، هي اللي كنديرو هنايا وكنديرو بها تنديرو لها صديفات بحال هكا كتشد لكم. علاش فصلت هذه؟ باش نقدر نشرح لكم الكم كي غادي يتفصل كما كندير معكم دائما. الكم البنات كما كتشوفوا هنا راه درت فيه 24 سنتيم اللي درت فيه، ما قلت لكم ما بين 24 و 25. هذا درت فيه غير 23 لان التوكي تجبد 23 سنتيم. غنهبط هنايا ب 13 سنتيم على حساب الطي ديال البنت ما غليظاش. غنهبط هنايا ب 13 سنتيم، وهنا ب 13 سنتيم كما كنقول لكم دائما. انا غنمشي حيت فيه لي كارو غادي بلا ما ندير بلا ما نسطر بالمسطره كيبان. كنسطر من هنا حتى لهنا، وكنسطر من هذه الزاويه لهذه الزاويه كما كنقول لكم دائما، ومن هذه الزاويه اخرى عند الكتف. هنا هو الكتف البنات، وهنا هو اللي تحت الباط، وكندخلو هنا بجوج سنتيم. باش كندخلو كنقسمو هذا دابا على جوج، كنجيو من هذا الوسط فين تكروازا لينا هذا الطرساج، كنلقاو هنا 10 سنتيم، كنديرو 5 سنتيم اللي هي هنا، كنخرجو بسنتيم هنايا، وهنايا عاوتاني نطلعو بسنتيم. هنا راه خرجنا بسنتيم لتحت، وهنا غنطلعو بسنتيم باش تجينا ديك التقويره دايره بحال هكا. هانتوما غادي نقطع 2 سنتيم، وهاني داخله غنوصل لهاد الوسط وغنطلع للفوق بسنتيم بحال هكا. ولكن هاد 3 سنتيم الفوقانيه ديما كنخليوها فوق الكتف، كتمشي نيشان. هي انا درت لكم هذه هي الاولى باش تشوفوا التركيز ديالنا كي غادي يكون، اللي هو هذا. كنجيو لفم الكم ديالنا اللي عندنا فيه في الباندا ديالنا، عندنا فيه 24 سنتيم اللي قلت لكم. هنا ما كندير، وخصنا نقسمو ديك 24 على جوج باش تعطينا 12 سنتيم اللي هي هنا. ما كنديروش غير 12 سنتيم، كيكون عندنا واحد البليه كتكون في سميتو في فم الكم، باش كيجي لكم الطلوق تيجي فيه اليد اليزي الا كان الواحد لابسو. 12 سنتيم غادي ندير هنا اكثر من 12، غادي ندير 14 سنتيم على سنتيم ديال الخياطه هي 15 سنتيم البنات. كنطراسي من هنا حتى لهنا نيشان كما كتشوفوا، طراسي بالطباشير نيشان تحت الباط كما قيست قبيله على التركيز. هنا خصي يجيني قل، دابا خصي يجيني غير ديك 19 سنتيم اللي خصي يجيني في تحت الباط، يعني في هنا في الدراع، في هنايا خصي يجيني فيه غير 19 سنتيم تقريبا اللي خصي يجيني فيه كما كتشوفوا. اللي هو هنا الا بغينا نعرفوا هاد الدراع ديال سميتو شحال اللي بغا ديال الانسان، راه كنهبطوا ب 20 سنتيم تقريبا حتى 22 سنتيم. ها هي 19 سنتيم، ها هي البنات. غنخلي غير القياس ديال الخياطه. دابا كنجيو لهاد البوانيه البنات ديالنا، لان هنا راه درتو ما قيستوش واش جاني طويل ولا قصير، خليته حتى الاخر حتى ندير هاد البواني، وكنعرف شحال باش زايد ليا هنا وكنقصو. الا جاب لا طويل كنقص فيه ديك سنتيم او 2 سنتيم او اي حاجه زايده عندي فيه راه كنقصو. لان الثوب جاني في الاول قليل ما ضربت ليه حسبه. كندير البواني ديالي بحال هكذا، وكنشوف الكم ديالي شحال فيه. عندنا فيه الكم عندي فيه 60 سنتيم. 60 سنتيم درت هنايا 61 سنتيم اللي هي هذه. غتجيني هنا الخياطه كنزيد سنتيم هي هذه، غنقص فيه نقص منه ديك سنتيم ونص حتى 2 سنتيم في الطول، وكيجي لكم ديالنا هو هذا. كنديروا البوانيه البنات هنا ديال الصديفات ديالنا. هنا فاش كيكون هنا كتكون واحد الفتيحه كنديروا فيها
كنديروا الافتتاح هنايا باش تكون صدفه هنايا. وهذا الشيء اللي غيشيط لينا راه كنديروا واحد البليه تجي هنايا، البليه بحال هكذا كيجي لكم ديالنا. غتشوفوها الا سالت ان شاء الله. الا كملنا راه غادي تشوفوا كيف العرض. دابا البنات بقى لينا الكول ديال القميجه ديالنا اللي غنديروا. بلاتي تنقور، نسيت ما قورتش معكم هنايا دورات العنق. خصنا نقوروا هو الاول هنايا، عاد غادي نشوفوا نفصلوا الكول ديالنا. سمحوا لي نسيت. هنا البنات غادي ندير بحال هكا شبه في تقريبا، لان هي عندها الكتاف، عندها الا عندنا 40 في الكتاف راه تيكون عندنا دوره الكول ديالنا تتكون عندنا 40. غادي نخرجوا السنتيم ديالنا بحال هكا ديك 8 السنتيم باش تكون عندنا 40. يعني هنا فين خص نوقفوا التقويره ديالنا غتكون عندنا ديك 12 سنتيم. بالخياطه غتكون 13 سنتيم بحال هكذا. كنديروها بحال في تقريبا، بحال في البنات. هنايا الكول بحال في ها هو. الا بغيتي تعرفوا شحال باش هبطوا راه كتكون هابطين ب 11 سنتيم. هذا باش كنديروها. وكنجيو حتى لهنا النص ديال هذا العبار كنخرجوا بسنتيم بحال هكذا. ما كيكونش في تيكون داخل بسنتيم هنايا في الوسط بحال هكذا. هانتوما دابا الا قلنا بلاتي نديرها لكم بهذه الطريقه باش تفهموها مزيان على حسب البنات اللي مبتدئات. الا خيطناها بحال هكا راه كتكون عندنا ديك 8 سنتيم هنايا هي هذه. ملي كندوروا الكول ديالنا ها هو 20 سنتيم، يعني النص ديال العبر ديال الكول. كتشد لينا ديك سنتيم ونص ديال فين كيطلع طرف على طرف ديال الصديفات. كنجيو دابا لهاد التبطيل التحتاني اللي عندنا عريض وما نفينيش مزيان. دابا خصنا نفينيوه مزيان البنات. اشنو كنديروا؟ كنقصوا منه واحد شويه وحنا غاديين حتى لتحت بحال هكذا. تقريبا 6 سنتيم البنات اللي كنخليو فيه في العرض ما كنفوتوهاش. الا عندنا شي كول مطوي ولا شي حاجه راه كنخليوه عريض من الفوق. دابا غادي نفصلوا الكول ديالنا البنات كما قلت لكم في الاول. كنطويو الثوب على 4 بحال هكا. سمحوا لي. كنطويو الثوب على 4. كنخليو الكول ديالنا فيه 9 سنتيم مطوي على 4 فيه 9 سنتيم. وكنحيدو هذا الطرف الكبير كنخليو غير هذا. كنعبروا البنات ديك 20 سنتيم اللي قلت لكم اللي هي هذه 20 سنتيم اللي هي هذه. كنزيدوا 1 سنتيم ديال المقص وسنتيم ديال الخيطه هي 22 سنتيم. كنحيدوا هذا الطرف. هنا البنات فين غادي هنا اللي غيلصق مع القميجه ديالنا. هاد البلاصه هي اللي غادي تلصق يعني باش تفهموها. هنا تشوفوا شحال غادي نقص من هنايا. هنا غادي نطلع البنات ب3 سنتيم باش غادي نطلع او 2 سنتيم. هاد البنت قميجتها ما عريضاش غنطلع غير ب2 سنتيم تقريبا. غادي نعبر ديك 8 سنتيم ديال دورات العنق هي هذه ما كنقيسهاش هذيك. كنجي لهنايا خليت 8 سنتيم هنا كنجي حدا 8 سنتيم كنمشي حدا ديك 2 سنتيم اللي هنايا اللي قلت لكم قبيله. كنجي بهذه الطريقه كما كتشوفوا. وإلا بغيتي تقيسوها من هنا راه كتكون لكم اكثر، راه كتكون 3 سنتيم هنايا حدا الكل اللي درنا. القياس اللي قلت لكم هو غنعبروا لكم من الاول. هو هذا هنا فيه 3 سنتيم، هنا فيه نص سنتيم، راه فيه 2 سنتيم. كنجيو البنات لهنا كنجيو بطريقه دائريه. قياس تقريبا قياس 5 سنتيم بخياطو بكله. 5 سنتيم هي هذه. وكنخرجوا من عند هاد 5 سنتيم ديال وراء دورة العنق هذه. كنمشيو بطريقه نيشان حتى لهنا. خد واحد شويه هنا.
8 سنتيم اللي قلت لكم هي هذه ما كنقيسهاش، كنجيبها بطريقه دائريه باش كنقطع البنات. كنحيدو هنا سنتيم باش يجي دائري. غنوريكم غير واحد الطرف ملي غيتخيط. كيجي البنات بحال هكا، كيجي في قميجتنا الا لصقناه كيجي بديك الطريقه بحال هكذاك. غندير لكم غير واحد الطرف منه باش يبان لكم. كيجي البنات بهذه الطريقه كما كتشوفوه. هاد البلاصه اللي دايره هي اللي كتلصق في سميتو، هي هذه ها هي. ان شاء الله ملي غادي يكمل البنات، ملي غادي تكمل القميجه ديالنا غادي تشوفوها، وكنتمنى تعجبكم. غنعاود لكم عاوتاني نهضر كما قلت لكم في الاول، اللي عجبته القناه ديالي، اللي ما مشترك معايا في القناه يشترك معايا. وشكرا لكم مره اخرى، الى اللقاء فيديو اخر ان شاء الله.